دابا ألفيس. باش نكملو اسكيس. شوفوا لي كود. وقلنا الرايون. وهذه شحال ديامتر؟ 10 5. هذه 18 ديامتر. ديامتر 4 جوج. وهذه الديامتر شحال؟ 6 3. الرايون شحال عندنا هنايا؟ 6.
بعدنا هنايا شحال؟ واحد، شحال؟ 7، جوج، واحد، 7 وجوج ورايون 6، 1، 7، 8، 10، 13. خرج من الإسكيس. نشوفو اش غيبقى. غيبقى نشوف راني جوج، بون اجريد، واحد الريكتونغل ديال لاكس، جوج، فوالا. دابا مزيان، هادي هادي لي بوان مع هادي كونسيدونس.
أغلق جوج Saya salinari